راني حضرته. نعم، اتمنى تعجبكم المقارطة اللي قدمتها اليوم. انا ماذا بيا تجربوها وتكتبوا لي في commentaire تاعكم ما يخرجوش ليا. جد روعة، تهبل تهبل. هاهي هاي المقرطفة. هي تجيب الدجاج، ان شاء الله تجربوها بالهنا والشفاء، وسامحوني. ان شاء الله نكون في حسن ظنكم يا رب العالمين. بين لكم المقادير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أجمعين. اليوم هنقدم لكم مقرطفة مولد النبي الشريف صلى الله عليه وسلم. اليوم قصيت بصل، ها هو قلت نقص البصل ونحضر الزيت نصبو والحمص. وقصيت البصل رقيق البنات، وشريت دجاجه هاهي وين قصيتها، عطيتها تسكتر هاي البنات، وشوطتها مليح. هاهي نحن نشوطو الدجاج. هذه لحمه لزوجي. نحطو قرفه، اهو نحطو les épices البنات. انا قلت لكم كلحمه للزوج. انا بكري كنت نشوف يما ديما تقول هذه لحمه بويكم، تما ديما الزوج هو ما نقولو حنا هو كل في الكل. عطيت بالكرويه يا البنات، عطيت راس الحانوت، فلفل احمر، حطوا فلفل اسود بس ما نكثروش، شو به على المعدة. اول حاجة انا ننصح فيكم يا البنات كيما خواتاتي. ها حطيت المكونات كاملين، درك نغطو عليهم ندو نقلوهم. وحضرت مرمى تغيره وطماطم، نحطو قليلا فقط باش خاطر ماه المقرطفه متجيش حمرا ياسر، هي تجي بيضة ماشي بيضة ياسر هي. نغطاها بسم الله. راني حاطينها تتقلب. حطوا الربح، معلقه كبيرة صغيرة، ومن بعد نذوقوا ما تجيش مالحة ياسر. الله مليح حتى يذوب البصل ولي بيس خف اللحم. راني نمرق. نحطوها نروحو نزلقو مقرطفه ونحطوها تفور. هاي البنات مقرطفه صغيرة زكزكه كيف. هاي البنات المقرطفه حطيت لها فنجان كبيرة زيت، تزلق غير بالزيت، ومن بعد نحطوها في البرمة باش تفور. هاي البنات هاي تفور، تجي من البرمة اعملوا لها قفال هكا باش تفور لكم فم اي حاجة، تليتلي ولا مقرطفه ولا كسكسي. هاي فارت البنات، درك نفرغوها في العمارة. شوفوا الدجاج تاعنا كي طاب مع la sauce باش نجمروها، ريحتها تهبل تهبل تهبل. هاو البنات فرغت المقرطفه في العمارة باش نجمروها. شوفوا la sauce زي ما جا البنات، شوفوا زي ما جا. دوك راح نجمروها. هاو البنات نبين ليكم، هاو la sauce ونصبوه في المقرطفه اللي جمرناها مرتين. شوفوا زي ما جا صافي. البصل ما فيش، ولا قلت لكم قلوا ديما البصل باش تجي الماكلة تاعكم باهيه مع les épices. هاي البنات راني نجمر فيها دركا. دوكا كي تشوفوها ما مسوسه نزيدوها شوية ملح. عفوا البنات روعه تهبل جد. مقرطفه يتكل سخونة، ماذا بيكم تلم كل افراد العائلة عاد جمراها. نقصوا لها شوية باش نحطوها معلقه صغيرة زبدة. راني نقصت لها البنات، هاي معلقه زبدة صغيرة البنات. نقصت لها خلاص، ما تلزقش لكم في العمارة. شوفوا زي ما جت روعه.